وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذب علي حسبت أنه قال متعمدا فليتبوأ بيته من النار. هذا حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه من حديث الزهري عن أنس بن مالك، وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في من روى حديثا وهو يرى أنه كذب. وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حدث عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. وفي الباب عن علي بن أبي طالب وسمرة رضي الله تعالى عنهما. هذا حديث حسن صحيح. وروى شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث. وروى الأعمش وابن أبي ليلى عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وكأن حديث عبد الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة عند أهل الحديث أصح. قال سألت عبد الله بن عبد الرحمن أبا محمد عن حديث النبي صلى الله عليه وسلم من حدث عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. قلت له من رأى حديثا وهو يعلم أن إسناده خطأ أي أتخاف أن يكون قد دخل في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أو إذا روى الناس حديثا مرسلا فأسنده بعضهم أو قلب إسناده يكون قد دخل في هذا الحديث. فقال لا، إنما معنا هذا الحديث إذا روى الرجل حديثا ولا يعرف لذلك الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أصل فحدث به فأخاف أن يكون قد دخل في هذا الحديث. باب ما نهي عنه أن يقال عند حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن محمد بن المنكدر وسالم أبي النضر عن عبيد الله بن أبي رافع عن أبي رافع رضي الله تعالى عنه وعنهم وغيره رفعه قال لا ألفين أحدكم متكيا على أريكته يأتيه أمر مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. هذا حديث حسن. وروى بعضهم عن سفيان عن ابن المنكدر عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا وسالم أبي النضر عن عبيد الله بن أبي رافع عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وكان ابن عيينة إذا روى هذا الحديث على الانفراد بين حديث محمد بن المنكدر من حديث سالم أبي النضر وإذا جمعهما روى هكذا. وأبو رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم اسمه أسلم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا معاوية بن صالح عن الحسن بن جابر اللخمي عن المقدام بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا هل عسى رجل يبلغه الحديث عني وهو متكئ على أريكته فيقول بيننا وبينكم كتاب الله فما وجدنا فيه حلالا استحللناه وما وجدنا فيه حراما حرمناه وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. باب في كراهية كتابة العلم. وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا ابن عيينة عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال استأذنا النبي صلى الله عليه وسلم في الكتابة فلم يأذن لنا. وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه أيضا عن زيد بن أسلم ورواه همام عن زيد بن أسلم. باب في الرخصة فيه.
وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن الخليل بن مرة عن يحيى بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان رجل من الأنصار يجلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسمع من النبي صلى الله عليه وسلم الحديث فيعجبه ولا يحفظه فشكى ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني لأسمع منك الحديث فيعجبني ولا أحفظه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يستعن بيمينك وأومأ بيده الخطى. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما هذا حديث ليس إسناده بذلك القائم. سمعت محمد بن إسماعيل يقول الخليل بن مرة منكر الحديث. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى ومحمود بن غيلان قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب فذكر قصة في الحديث فقال أبو شاهد اكتبوا لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتبوا لأبي شاهد وفي الحديث قصة. هذا حديث حسن صحيح وقد روى شيبان عن يحيى بن أبي كثير مثل هذا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن وهب بن منبه عن أخيه وهو همام بن منبه قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول ليس أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مني إلا عبد الله بن عمرو فإنه كان يكتب وكنت لا أكتب. هذا حديث حسن صحيح ووهب بن منبه عن أخيه وهمام بن منبه